مش لافا وإنما طين. فهي أكلة شاه بلوف من أشهر الأكلات الموجودة في أذربيجان. لا عبادة النار فيه أكثر من مكان. 4000 سنة ما طفت، طفيناها. السلام يا أصدقاء، اليوم أنا موجود في باكو عاصمة أذربيجان، وبدنا نشوف إذا هذا البلد بيستحق الزيارة ولا لا. طلعت اليوم من العاصمة باكو باتجاه منطقة اسمها قوبستان، فيها عدة شفتوه؟ فيها عدة مناطق منها براكين الطين. وأول ما وصلنا قوبستان لقينا زلمة، هيو يعطيك العافية أخوي، بسوق لادا تاكسي. هون عشان توصل لازم تاخذ لادا تاكسي. السلام عليكم. بدخل هيك رالي ما بين البراكين والهضاب وبتحس حالك في رالي. ادعس! ايوه والله اللادا قوية يا جماعة لتوصل على هذا المكان. بس شو قصة هاي البراكين تبع الطين؟ هي موجودة حول العالم 700 بركان. ايه وهذول موجودة بأذربيجان منطقة قوبستان 300 من أصل 700 بركان طين. الله، غريب جدا قاعد تشوف بركان لكن المادة تبعته مش لافا وإنما طين. بارد هذا. اوه ايش هذا؟ يا جماعة بارد. ببعد تقريبا ساعة عن باكو العاصمة بتيجي بتشوف براكين متكونة من طين. فائدة هذا الطين الجلد اللي عنده أمراض مفاصل، العضلات كلها مفيدة هاي. وهذا عندنا هون أكبر بركان طين موجود في المنطقة. تعرف كم عمقه؟ 8700 متر. كتير كبير. ممكن هون تنزل تسبح، وبعد ما تسبح بتروح على البحيرة اللي جنبه تنزل بتغسل حالك. وغريبة هيك تحس حالك في كوكب آخر، في إشي ما بتشوفه بالعادة. هلا بدي أسوق السيارة. يلا. يعطيك العافية. جميلة بس أنا هلا موجود في المدينة القديمة تبعت العاصمة باكو. شو قصة المدينة القديمة؟ المدينة القديمة موجودة من العصر الثاني عشر قبل الميلاد، وهذه المدينة انبنت كحماية للبشر كانوا عايشين فيها. جمع فيها الحضارة العربية، الحضارة الفارسية، الحضارة الأذرية، العثمانية. فهسه محافظة هي على الأسوار تبعتها، وأهم بناء موجود فيها برج العذراء وقصر خان. أذربيجان من أول ما تنزل فيه بتحس حالك نزلت في بلد أوروبي جميل جدا. هيك الشوارع نظيفة، المباني حلوة، العمارة تبعتهم كتير مهتمين في البلد تبعهم، والناس جدا لطيفين، الأكل زاكي، في كتير أماكن تنزار. معي بهاي الرحلة رح يكون عدي وإبراهيم، اثنين من العراق، هم حافظين البلد وبيحكوا اللغة وكل إشي. فبدينا في المدينة القديمة. قصر العذراء اللي وراي هذا في عليه أكثر من قصة، إنه في حد انتحر من جوا، مش مهم القصص. تقدر تطلع برج العذراء ب 15 منات، ومن هون بتشوف المدينة كلياتها. بس الدنيا بالصيف حر شوي. وأنا ماشي في المدينة القديمة لاحظت إنه كتير من التذكارات والسوفونير تربطهم بروسيا، وكنت بتساءل شو القصة. بعدين طلع إنه بالتاريخ تبعهم أذربيجان كانت جزء من الاتحاد السوفيتي واستقلت منهم سنة 1992. عشان هيك وانت ماشي بتلاقي شغلات زي هاي الطاقية. سلام سلام. نعم. شوفوا هذا الشاي. بدك تشرب شاي؟ خلاص داخله ما في شاي. ما في شاي. Hallo, hallo. How are you? Deutsch. Ich spreche Deutsch. حاليا وين ما تمشي في أنحاء المدينة القديمة تسمع أصوات سيارات. شو هذا؟ أصوات محركات، لأنه أذربيجان من الدول المستضيفة للفورمولا 1، وأنا هلأ موجود بالصدفة في أحد الأيام اللي فيها السباقات. صوت الهليكوبتر طول الوقت عشان نصوره من فوق، صوت السيارات زي ما سامعين. زقاق المدينة القديمة هون بتحس انك ماشي في واحدة من المدن، ما بعرف، بحس كأني في السلط في الأردن، أو اللي بيحكوا عنها نابلس، مع اني ما رحتش، بس هيك بتخيل الأجواء فيها. المدينة كل حجر بيحكي قصة، في ريحة. هون فيش ريحة يعني، بس بتحس بريحة العتاقة تبعت المدينة.
زي كل مكان بالعالم بكرموا الناس اللي بحبوهم. في هون تمثال لحدا اسمه الياغا فاهيد، كأنه شاعر قديم بكتب عن رومانسية. لأي حدا بده يجي أذربيجان خليني على السريع أحكي لكم عن الطيران وعن الفيزا. أولا الفيزا كتير سهلة، أنا شخصيا طلعتها أونلاين، كلفتني $30، بتطلع ب3 أيام على جوازي الأردني. لكن لو بدك إياها مستعجلة بتقدر تطلعها ب$60 ب3 ساعات. هلو أهلا وسهلا. لو انت عندك جواز خليجي او اقامه في الخليج بتقدر تاخذ فيزا اون ارايفل، تحجز وبتيجي ب$30 بتاخذها. والطيران جدا رخيص، خصوصا من السعوديه، الامارات، تركيا. فتحت هلا على تطبيق ويجو، من احسن تطبيقات انك تقارن اسعار التذاكر، ولقيت انه في كتير تذاكر ممكن تلاقيها بين $300 و$400 رايح راجع من اغلب دول الخليج. وبس خلينا نكمل جوله في المدينه القديمه. كمية القطط في المدينة القديمة عن جد مش طبيعية، شو السبب؟ ايه هنا اللي عايشين في المدينة القديمة اللي كان من زمن الاتحاد السوفيتي، اصلهم الروسي. الروس بحبوا القطط. يحبوا القطط، فدائما يدارون القطط، يعطوهم اكل، فنشوف القطط متجمعين هنا. اللغة الأذرية والتركية تقريبا هم لغة واحدة، يعني 70% من الأذرية هي تركية. مثلا الأرقام هي صح؟ بير، إيكي، أوتش، دورت، بيش، كلها نفسها. اي نعم. كيف تحكي صباح الخير؟ صباح الخير، نفس العربي. نفس العربي؟ إيه. والله 35% من اللغة الأذرية عربية. كيف زبطت معنا؟ 70% تركي، 35% عربي، هيك 105% اللغة الأذرية. ضابطة وياهم. سلكها. أما الآن إحنا في شارع وسكوير نظامي بسموه هون. أكثر شارع بحبوا يجوا عليه العرب لما يجوا أذربيجان، لأنه مليان أماكن ممكن تسوق فيها، عائلي. بتقدر تيجي هون على السكوير، في شلالات، في دونر، في مطاعم، في شوبينج، أي شيء بدك إياه. والمكان كثير نظيف وحلو وأخضر. اجينا على مطعم نتغدى اسمه كديم قبلة. طلبنا أكثر من شغلة. الشغلة الأولى المشاوي الأذرية، خلينا نجرب. والله قوي، نسبة اللية فيه عالية، فمعطي طعم الدهن هذا الزاكي الرهيب. خلينا نجرب الأكل الثانية. هاي الأكلة اسمها شاه بلوف، هي من أشهر الأكلات الأذرية، بيعملوها زي الكيكة، كانت زمان تنعمل بس للملوك. أكلة الملوك يا ملك قاسم حبيبي. فهي أكل الشاه بلوف من أشهر الأكلات الموجودة في أذربيجان، بيعملوها بالعادة بالأعراس وبالأوقات اللي بكون عندهم هيك مناسبات مهمة، ومكونة من الرز مع البهارات والزعفران، بالإضافة لللافاش اللي هو الخبز اللي بكونوا مغطينها فيه من برا. من جوا عندنا لحمة الغنم، في المشمش وفي الكستناء، لحمة مع رز مع كستناء. هات نشوف كيف طعمهم مع بعض. كيف بدك تشرح هذا الطعم؟ أنا ما رحت إيران، بس ما بحس هيك طعم إيران، فيها طعم النار. أنا ما بعرف هم عاملينها بالقصد ولا لا، بس واضح الخبز محروق شوي، فمعطي طعم شعطة للرز كتير طالعة رهيبة. وأول مرة بجرب الكستنة جوا رز، فغريب الإشي بس عن جد زاكي. الكستنة والمشمش مطية طعم للرز واللحم مو طبيعي. Very nice. وعلى فكرة أذربيجان تسمى أرض النار، هذا الإشي مش من قليل، لأنه أذر باللغة الفارسية معناها نار، وبيجان هي مثنى كلمة بيج. مزنخني. بس في سببين. السبب الأول إنه فيها نار ما انطفت بال4000 سنة الماضيين كلياتهم، لأنه تحت الأرض هون في مجاري غاز طبيعي غير منتهي قد ما هو موجود، ومن لما ولعت ما حدا قدر يطفيها. فهلا بدي أحاول أنا أطفيها، والله إذا طفت لي. فشو ممكن يصير لو رشيت مي على النار الخالدة اللي إلها 4000 سنة مش مطفية؟ هل حتطفي معنا؟ طفيناها. شايفين؟ رجعت اشتغلت. ترمي أي إشي تنشف المي وبترجع النار. it's not allowed. ممنوع المي. من أول ما تقرب على النار حرارتها بتشويك، وبتلاحظ إنه مليان عمل، ظاهرة غريبة. لكن في سبب تاني إنه أذربيجان اسمها أرض النار. خلينا نروح ونشوف. معبد النار كمان بالقرب من باكو. هذا المعبد اللي أنا فيه بسموه معبد أتشكا، كانوا يستخدموه زمان الديانة الزردشتية تحديداً لعبادة النار.
وقاسم حتى عبدة النار عندهم مؤذن، وهذا مؤذنهم خلال الجرس يضرب الجرس يعني وقت الصلاة. هون في عنا زاوية عبادة لأحد الواضح إنه الآلهة تبعون الديانة الزرادشتية بيشبه غنيش الإله الهندي أو هو. فمش عارف هو هون يمكن كانوا برضو بعبدوا الهندوسيين ولا شو القصة. وعلى سيرة الآلهة الهندوسية بالديانة الزرادشتية بيعتبروا كتير من الآلهة الهندوسيين شياطين. في عنا هاي غرفة الأضاحي كانوا يحطوا فواكه في النار بيعتبروها زي اللي تضحية بإشي بتحبه مقابل إنه الله يغفر له أو إشي زي هيك. وبتلاحظ في جميع غرف المعبد الزرادشتي دائما في عنا حفرة بالأرض عشان يولعوا فيها النار، وفي عنا خزق في السقف عشان يفضي الدخان ويكون الهواء هون صالح للتنفس. هذا يكفر عن ذنوبه، يحرق نفسه على حجر الحار. الديانة الزرادشتية هي نفسها الديانة المجوسية اللي بنسمع عنها واحنا صغار اللي بعبدوا النار، لكن في الحقيقة هم ما بعبدوا النار، هم بيعتبروها اشي ذو قدسية. لكن عندهم إله واحد اسمه أهورا مازدا، كانوا موجودين في بلاد فارس وتعتبر من أقدم الديانات الموجودة في كل العالم. زي ما شايفين هون بالإضافة للغة الفارسية بتلاقي كتير أماكن فيها اللغة الهندية، لأنه هذا المعبد كان كمان بيمثل مكان مهم للهندوس اللي جايين بطريق الحرير ما بين الهند وأوروبا، كانوا يمروا من هون. وبما أنه كتير منهم النار تعتبر كانت مقدسة بالنسبة لهم، فكانوا يحبوا يوقفوا في هذا المعبد ويتباركوا كمان بالنار الموجودة هون. عشان هيك بالإضافة للرموز الزرادشتية بتلاقي كمان رموز هندوسية وآلهة هندوسية. اللي بتتعجب منه بخليك تحترم أذربيجان. شوفوا كيف كان المعبد هذا قبل 50-60 سنة، لكن لما اهتموا فيه رمموه عملوه مزار سياحي، كل حدا بيجي على باكو بيجي هون. فعن جد تحية لهم إنه شاطرين بترويج السياحة. وصلنا عند أحد الأماكن المهمة من عجائب صنع الديزاين العراقي. الراحلة الله يرحمها زها حديد المعمارية المشهورة صممت هذا المبنى اللي موجود في أذربيجان العاصمة باكو. دخلنا المتحف وأول ما تدخل بتستقبلك سيارات اللي هو الرئيس السابق حيدر علييف. هاي سياراته الرئاسية كانت أكثر من سيارة، وبتكمل ديزاين من جوا خيالي. والطابق الثاني من المتحف كلياته مجسمات مصغرة للأبنية المشهورة، أكثر أبنية مشهورة موجودة في كل أذربيجان. في عنا هون الفليم تاور، في عنا كل الأبنية المهمة الموجودة في أذربيجان. وكمان في الطابق الثاني عاملين عرض لأهم الآلات الموسيقية الموجودة في أذربيجان. أهم واحدة هي اسمها ساز. واو، نزلنا تحت الأرض طابقين في متحف للسيارات، تدفع 10 منات زيادة عشان تشوفه. وحاس حالي دخلت لعبة سيارات. تعرفوا المخبأ السري تبع باتمان تحت الأرض؟ كأني فجأة دخلت فيه. شوف السيارة هاي بس يعني على امتداد البصر. يعني هاي السيارة مثلا والله ما شفتها إلا في الجي تي اي، فكرتهم هدول مزح بس ديزاين هيك بيعملوهم بالألعاب بس مش في الحقيقة. جيت هلا على مطعم ببيع أكل أذربيجاني فقط، فحناخد غرفة نطلب فيها أكلة تعتبر أذربيجانية بحتة. فأكلتنا هلا اسمها سبات اللي هو القفص الصدري تبع الخروف. رحنا نشوف كيف بيعملوه، ما ببهروه إلا بملح بس. جيب القفص الصدري بحط عليه ملح، بحط معاه بطاطا وبنزله في التنور، بسيط جدا. وبعد ساعة بيطلع عندك هاي الأكلة وبقدم لك إياه بهاي الطريقة. شوف كيف الطعم، واو. عليه صوص باربيكيو، اتوقع داهنينه بصوص باربيكيو بعد ما خلص، بس كواليتي اللحمة رائعة. اما هالنار الابدية لازمها شغلة واحدة بس، مشاوي ابدية.